في العام 1851 اخترع الأمريكي جيمس كينغ أول غسالة دوارة تحتوي على اسطوانة تحرك بطريقة يدوية. وفي العام 1901 اخترع ألفا فيشر الغسالة الكهربائية الأولى، حيث ابتكر غسالة تعمل عن طريق مولد كهربائي وتحتوي على حوض للتجفيف، وقد تم تصنيعها بشكل تجاري. تصنع أغلب أجزاء الغسالة من الحديد، وعادة ما تطلب بمادة الزنك لتحسين مقاومة الصدأ، وتصنع الأجزاء الأقل عرضة للماء مثل المضخة من البلاستيك، وتصنع أجزاء أخرى من مادة الألمنيوم. تتكون الغسالة من الأجزاء الرئيسية الآتية: المحرك الكهربائي، وهو الجزء الذي يقوم بتشغيل الغسالة. ناقل الحركة، وهو عبارة عن محور يقوم بنقل الحركة من المحرك الكهربائي إلى حوض الغسالة. الحوض، وهو الجزء الذي يوضع بداخله الملابس ويكون مصنوعاً من الفولاذ المقاوم للصدأ. المضخة، وهي بدورها تقوم بعملية تفريغ الحوض من الماء أثناء عملية تجفيف الملابس. أنبوب التصريف، ومن خلاله يتم تصريف الماء إلى خارج الغسالة. يبدأ عمل الغسالة بشكل عام عند الضغط على زر التشغيل، حيث يقوم المحرك بتشغيل الغسالة، ويعمل ناقل الحركة المتصل بالمحرك على دوران الحوض الذي يحتوي على الملابس، ومن خلال الحركة المستمرة يتم تنظيف الملابس بمساعدة مواد التنظيف المختلفة. ويحتوي حوض الغسالة على عدد كبير من الثقوب، مما يسمح للماء بالدخول والخروج من خلالها. وخلال عملية التجفيف يدور الحوض بسرعة كبيرة، وباستخدام مبدأ الطرد المركزي يتم التخلص من أكبر كمية ممكنة من الماء، والذي يخرج عبر الثقوب باتجاه أنبوب التصريف ومنه إلى خارج الغسالة. بالطبع لم يقتصر اختراع الغسالة على نوع محدد، فقد طرأت تطورات عدة على الغسالات عبر الزمن، مما جعلها أكثر كفاءة وسهولة للاستخدام، مثل الغسالات الميكانيكية، الغسالات الكهربائية، الغسالات الأوتوماتيكية، الغسالات التجارية.